السلام عليكم. درس اليوم فطرش. فطرش عندي، شوف عنده ثلاث ردات ولا اربع ردات، نوريهم لكم تلعبوا من انت وصاحبك بلا ما تغصبوه، بلا ما تضربوه، بلا ما تبليسي، تلعبوه غير بالعقل. Bon، هو يجيب لي زوج طرش. ايه، انا عندي الردة الاولى اللي الناس كاع تعرفها، نرد الاولى، الثانية نوجد روحي هاك ونرد له واحدة في راسه، خلاص، واحدة زوج في راسه، واحدة زوج هكا في راسه. شوفوا هاك مع الدورة نقلب المطرق ونقلب له في راسه، هذه واحدة. ولا ندير هاك زوج ونرد له في كتفه، خلاص، واحد زوج في نصه، واحد زوج من نصه هذا فنجي نبلع. الأحسن انك ترد في هذا النص، لا تبقى مبلع على روحك. نضرب هاك واحدة زوج ونضرب له في نص، واحدة زوج ثلاثة، واحد زوج ثلاثة، واحد زوج ثلاثة، خلاص. هو دايما كي يرد عليا واحدة زوج انا نقول له بلي راح نرد لك في راسك، هو راح يقلب المطرق هاك، واحد زوج ونرد له في نصه يقلب المطرق هاك، واحد زوج نرد له في نصه هذا يقلب المطرق هاك، خلاص. نعاودوها في الجهة من قلنا غير في الزوج طرش، عندي قلبة في الراس، واحدة في الكتف، واحدة في النص، واحدة في النص هذا اللي منه، خلاص. هاي طرشة طرشة راح يرد. Bon شو كيف عندي؟ نرد واحدة زوج، هاي واحدة في راسه، من بعد نديرها واحدة زوج، هذه في راسه ولا في كتفه، خلاص، واحدة زوج ها نص، ونبدل المطرق بها، هو كي يزيد يكمل ما يحكمش، واحدة زوج ونرد له في النص هذا اللي منه، واحدة زوج ثلاثة، خلاص. هذو هما ثلاث ردات زعما المشهورين. كاينين ردات واحد اخرين، واحدة زوج مرفقو، ولا واحدة زوج لحيتو، واحدة زوج يقلب له انا ثاني زوج طرش، يضربني زوج طرش نقلب له زوج طرش، كيف كيف. المهم الرد فيه نتوما علاه تتعلموا هذوك شغل اللي باه دير la combinaison، كي شغل اللي تبدا تتفاهم انت وصاحبك، قال انا نرد لك في راسك واحد زوج، نتعلموا غير في الراس، نبداو هاكا واحد زوج ونرد له غير في راسه، ومن بعد واحد زوج يقول له انا نرد لك في كتفك بالله على روحك، هكاك شغل اللي باه هو يبدا يوالف وانت تبدا توالف، خلاص. ومن بعد تبداو تلعبوهم شغل اللي انت ما تقولوش وين انا نحرد لك، هو راه عارف باللي كاين ثلاث ردات، واحدة في الراس، واحدة في الكتف، واحدة في النص البراني، واحدة في النص الدخلاني. صافي هادو يبقى عسهم وتبقاو تلعبوا غير هكا بالعقل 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 حتى توالفوهم، كي توالفوهم نزيدوا واحد اخرين. كنا لاعبين تاع الراس ولعبنا تاع الطرش، ومن بعد نزيدو لكم واحدة في اللحية وواحدة في النص وواحدة في كذا، ونمشيو هكا. انت تتدرب مع صاحبك، parce que انا ما عنديش اللي نلعب معاه لاسباب الناس كل واحد وكيف يفهم، كاين اللي يفهم باللي. خلونا من التفاصيل. هذا هو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.